نبهج طلابنا وتكون فرحة كثير كبيرة لهم بهذا اليوم العظيم. يعني هو هذا اليوم اللي بيطلعوا فيه بقى للحياة العملية، يتزودوا بالشهادة العلمية ليبلشوا بالحياة العملية. يلا سقفونا لطلابنا الحلوين، سقفوا بالعالي فوق. الأول على كلية التصميم الجرافيكي طالب الخريج يوسف محمود مصطفى البدر. أكثر لحظة مجنونة صارت معك بتنظيم حفلة شو هي؟ اليوم أول شيء بتشكر البرنامج محمد مبروك اللي ما فكر للحظة إنه هو يقول أنا ما بدي أشارك خريجين بحفلة النوم، وغامر وغامر كثير كان متعاون لبعض.